فروج ابو العبد فتح في بورسعيد، فهل اكله حلو ويستاهل الاسعار دي ولا لا؟ مطعم لسه فاتح من ايام، مكانه في شارع منفيس قبل ساحة مصر كده على الشمال جنب البنك الزراعي. هما دلوقتي في الافتتاح التجريبي، الافتتاح الرسمي هيبقى تقريبا كمان اسبوع، بس هما دلوقتي شغالين وتقريبا كل الاصناف موجودة. المهم طلبت سندوتش كباب لحمة سبايسي او اللي هي الكفتة عندنا يعني، ده ب 145. هما كاتبين على الباكج من بره نوع الساندوتش ده. الحجم انا شايف ان هو وسط، مش صغير قوي ومش كبير قوي، يعني لوحده ممكن ما يبقاش مشبع. الساندوتش بياخد تحميصه من بره كده غالبا على الفحم برضه، من جوه فيه الكفته واخد طماطم وبقدونس وطحينه. فرمه الكفته وطعمها مختلف شويه عن الستايل المصري بس حلوه، الميكس كله ظريف. تاني ساندوتش هو مسحب ابو العبد، ده ب 135 وده الاشهر عندهم، طلبته سبايسي كمان. ودي بتبقى عباره عن فراخ مشويه على الفحم، بتتخلي من العظم وتتقطع قطع صغيره كده. وكلمه مسحب دي اللي هي يعني مسحوب منها العظم، معاها خيار مخلل وصوص السبايسي. الساندوتش ده خطير، طعم الشوي باين جدا، تحفه وعجبني اكتر من الكباب بكتير. الصوص الوردي ده كمان جامد. دي علبة اسمها عبودي ب 120 جنيه، عبارة عن بطاطس مقلية عليها يا إما شيش طاووق أو مسحب أو كباب، بس هتبقى ب 140 جنيه. والصوص طبعا أنا طلبتها شيش طاووق، بتيجي بالصوص الوردي وأنت المفروض ترجها كويس عشان تخلط كل المكونات. طعمها حلو، الشيش جميل وتتبيلته حلوة، بس حاسس إن هي غالية شوية. طلبت كمان حمص، هنا كاتبين تاريخ الانتاج من يومين وينتهي بكره، المفروض الحاجات دي بتتقدم يوم بيوم، بس يحسب لهم ان هم كاتبين التاريخ بامانه، كان ممكن يغيروه يكتبوا تاريخ النهارده. الحمص حلو، قوامه خفيف شويه بس حلو، طعمه جميل. اخر وجبه نص فروج او نص فرخه عاديه، عشان اوقات كلمه الفروج دي بتتقال على الفراخ الصغيره في الحجم خالص. الوجبه دي ممكن تختارها ساده او بالرز، انا جبتها بالرز، تمنها 275 للنص فرخه، ده تمن غالي جدا. وبعدين ليه الفرخه الكامله بالرز عندهم ب 465 وهي اصلا كمان ده سعر غالي؟ النصين هيبقوا ب 550. هل هي الفرخه الكامله بتطلع مع نفس كميه الرز والبطاطس اللي بتطلع مع نص فرخه ولا ايه؟ مش عارف. المهم الوجبه دي بيجي معاها مخلل وتوميه والصوص الوردي. حجم الفراخ كويس وتتبيلتها حلوه، الفراخ نظيفه وطريه والتسويه كويسه. انا بفضلها تقعد اكتر من كده شويه على الفحم عشان تتحمر اكتر، بس هي حلوه. وكميه الرز كويسه، الرز بهاراته باينه شويه، وكان في شويه رز كده تحسه مكسر او سنه معجن كده، غالبا ده كان عشان لسه طالع من النار لان الاوردر اتاخر شويه عشان الرز كان بيجهز. لكن بشكل عام رز كويس. التوميه العاديه والسبايسي تحفه، الصوصات عندهم مميزه جدا. الوجبه دي حلوه، بس ممكن تاكل وجبه زيها وطعم حلو برضو بسعر اقل من ده بكتير. انا مش عايز اقول ان في مطاعم بتبيع يمكن الفرخه الكامله بنفس سعر النص فرخه دي، يعني ممكن الفراخ اللي على الفحم دي تلاقيها مثلا النص فرخه بالرز بالسلطات بالحاجات دي ب 150 جنيه 170 جنيه. فالوجبه دي انا شايف ان هي سعرها غالي قوي. اكتر حاجه عجبتني هي السندوتش المسحب والصوصات بتاعتهم تحفه. قولوا لنا رايكم في التعليقات. سلام.